نتوما البنات من بعد ما طاب الطويجين ديالنا كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل، ها هو ها المريقه ديالو، طفيت عليه وباقي المريقه كتغلى، حيت الطاجين كيخصكم ماشي حتى ينشف عاد طفيو عليه. علاش؟ حيت الا نشف وطفيتو عليه كيرجع السخونيه وكيتحرق. كنخلي فيه هاد المريقه ديالو باش الا طفيت عليه يلاه كيشرب وكيجي هو هذاك، ما كيجيش ناشف. كيف ما كتشوفوا البسباس ديالنا راه طاب، ها نتوما شوفوا البسيبيسات حيت غير صغيورين وعطاو واحد النكهة اللي هو زوين، والمريقه ديالته ها نتوما معسله خاثره كيف ما شفتوا. ايوا نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم هذا الطويجين ديالي، وكنتمنى لي يلا دخل la chaîne عندي ما ينساش يفعل الجرس.